مش سهل ان انت تعترف لنفسك ان انت وحيد دلوقتي، ان انت مفيش حد سامعك، ان انت لما تقعد تعيط محدش يعني تعيط لوحدك وانت رايح تنام، فدلوقتي مفيش حد بيدعمك، مفيش حد ممكن تصحى الصبح تلاقيه مسهل لك الحاجات. ايه اللي خلاكي تعيطي؟ انت لوحدك. بعيط عشان انا مش عايشه، عشان انا اتخذلت. الناس ما تعرفش حاجه عن اللي انا مريت بيه. اتخذلت.